قلبي تمام. مع مين عم تحكي؟ مع مين عم تحكي؟ الو، مين انت ولا؟ بدي كسر. سارة؟ اهلين اهلين سارة. ايه ايه لبنى موجودة. يلا ثواني. سارة لا تطولي كثير الحكي. الو، ايه سارة؟ امي نحن نامت عندنا بنات تطلع بعد الساعة 4 4 المساء الساعة، بدي كسر راسها ترجع، بدي كسر راسها، ما عندنا بنات تطلع الساعة 4 المساء. امي وين زيت الخروع؟ شي قدامي لشوف قدامي. شو بك ليك عم تحكي؟ عينك بالارض، عمل لك عينك بالارض.